السلام عليكم المشاهدين الاعزاء، عيدكم مبارك كريم، ونتمنى يدخل عليكم وعلينا وعلى جميع المغاربة فين ما كانوا بالصحة وبالزياده وباش ما تمنيتو. هذه الاجواء ديال هذه المصله ديال سلا حي كريمة. تشوفوا داكشي الحقيقة زويون، نتوما تشوفوه. بناو هذاك الشيء فين غتكون الصلاة غدا في الصباح ان شاء الله، يوم العيد ان شاء الله. حقيقة انا تمنيت كون زرعوا هاد البلاصة حيت خاوية ديما دابا مده كبيرة، واحد شحال 60 عام ولا اكثر هي خاوية هاد البلاصة هادي، وتيصليو فيها مصلى. هاد المصلى هادي كون داروا لها gazon وبحال jardin نيت، وفوقت الصلاة يصليو فيها في ايام العيد والافراح، في ايام والناس يستغلوها بحال دابا ملي تكون خاوية يستغلوها، لان خاوية تقريبا واحد 10 د القطارات تقريبا هنا، ولا 8 ولا 10 د القطارات على الاقل. كون يديروا لها ال gazon والماء يسقيوها ويديروا لها عساس وهذا، احسن من هكا التراب الحقيقة، لان هذا التراب هذا مع العجاج خايب بزاف. المهم تنتمناو الا كانوا حقيقة المستمعين تيسمعوا من هذا المنبر، نتمناهم يديروها يديروا gazon وتكون حقيقة عاطي واحد المنظر رائع ويصليو فيها، والنهار اللي بغيها مولاها ياخذها. لان دابا 60 عام كون كانت مثلا نديرو كون استغلت 60 عام، 60 عام راه مده طويلة هذه. النهار اللي يبغي ياخذها مولاها ياخذها، ما كاين حتى مشكل. لان دابا هي غير خاوية، ما مستغله، ما بناها مولاها، ما حتى حاجة. انتم تتشوفوها مساحة كبيرة. واحد 8 ولا 10 القطارات تقريبا وخاويه. انتم المهم بعدا على الاقل تنستغلوها في الصلاة ديال العيد. هذه هي المصلى. وشكرا لكم، وعيد مبارك كريم وسعيد، ونتمنى يدخل علينا وعلى جميع الأمة العربية والمسلمة والمغاربة أينما كانوا بالزيادة وبالرزق وبالسعادة باش ما تمنيتو إن شاء الله. شكرا لكم.